بكثير من الشغف استطاع الفنان التشكيلي التطواني البارز بوزيد بوعبيد أن يشق لنفسه طريقا خاصا في مجتمع الفن. باستثناء المهتمين وأهل الاختصاص، قلة من الناس من يعرفون خبايا فن أو مهنة ترميم وإصلاح اللوحات التشكيلية، المجال الذي يشكل فيه بوعبيد أستاذ تاريخ الفن والحضارات والرسم القديم في المعهد الوطني للفنون الجميلة بتطوان، مرجعا أساسيا بالنظر إلى تعدد زوايا تعاطيه مع الرسم والتشكيل. الترميم الميزانيه ديالو دائما كتكون واحد الميزانيه عاليه جدا، والوقت ديالو كيكون وقت كبير، وكذلك حتى من الناحيه ديال الرزانه كيتطلب واحد الرزانه كبيره، لان كنشتغلوا على واحد الوثيقه تاريخيه. متفقين؟ فانا درست طبيعه الحال علم المتاحف، ودرست كذلك الترميم، واكتسبت واحد التجربه معينه اللي سمحت لي باش نصلحت الاعمال الفنيه هنا ديال المركز. بوعبيد اعتبر أنه آن الأوان لتوسيع التعاطي الأكاديمي والعلمي مع إصلاح وترميم اللوحات، داعيا إلى ضرورة إعادة النظر في طريقة تخزين اللوحات ونقلها وعرضها بشكل عام. وخلص إلى أن عملية ترميم وإصلاح اللوحات الفنية القيمة تعد فنا أكثر منه علما، رغم اختلاف الرؤى بهذا الصدد بين من يتعلق بالتركيز على الجانب العلمي والتقني وبين من يدعو إلى الاتصاف بالإحساس والذوق.